قلنا احنا علامة وسطى أو يكاد أن ترتقي إلى مستوى العلامة الوسطى، وهي داء الكورونا هذا لأسباب. أولا أن الوباء شمل العالم كله، وهذه ظاهرة لم تحصل على الإطلاق. في الغالب قد يشمل مثلا بلدة محلية، يعني مدينة، وحينا قد يشمل الإقليم، لكن كونه يشمل العالم فهذا يعتبر علامة فعلا صغرى، علامة وسطى. وفي ذات الوقت عندما ندرس الأسباب، لماذا نقول علامة وسطى؟ لأنها ساعد على انتشارها وجود الوسائل الجديدة، وسائل المواصلات، الطيران، الأسفار، المراكب، باب السياحة المفتوحة، هذه كلها ساعدت على فشو هذا ليه؟ فشو هذا العلل وفشو هذه الأمراض. وكان لهذا الوباء الذي سمعتم من أهمية وخطورته أنه عكس نفسه على الواقع الاقتصادي. يكاد أن يكون ما من بلد سواء أصيبت به أو لم تصب به إلا والاضطراب الاقتصادي على غاية الانحدار. والاضطراب الاقتصادي هو ليس فقط من خلال هذا الوباء، لكن الوباء أكمل وأجهز. الاضطراب الاقتصادي من عندما بدأ الربيع العربي والعالم يضطرب اقتصاديا، لكن اليوم مع هذه الظاهرة زاد الأمر، ولا معنى ذلك أنه زاد لخطأ في الحسابات، هو زاد هذا الفعل حتى ضرب الاقتصاد العالمي والإقليمي والمحلي نتيجة الأسباب التي تكلم عنها النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أيضا من عجائب هذا الوباء وخطورته وأهميته أنه تعطلت مواقع العبادة في العالم. ما من بلد فيها تجمع للطاعة وللعبادة إلا يكاد أن يكون إن لم يغلق كليا أغلق جزئيا. وأكبر ما حصل مثل ما جرى في الحرمين الشريفين. صحيح قد أغلق الحرم عدة مرات في أكثر من حادثة، لكن في تلك المراحل كانت ليست على صفة قرار عالمي، كانت على صفة قرار محلي لسبب من الأسباب. القرامطة غزوا الكعبة في القرن الرابع وحطموا الكعبة وأخذوا الحجر الأسود، وتعطل المسجد الحرام 6 شهور، هذا معلوم. لكن هذا كان ضمن دائرة البلاد العربية والإسلامية. لكن اليوم صار الوباء منتشر في كل مكان، فهذه إشارة إلى خطورة مثل هذا المعنى الذي يقال فيه أن ترتقي هذا الجرثومة أو هذا الفيروس إلى هذا المستوى. في ملاحظ للحبيب صلى الله عليه وسلم يتكلم باختصار فيها، وهو يشير عندكم في المنطلقات وغيرها أن من علامات الساعة تقطع السبل. تقطع السبل، أنا الآن أريد أسافر ما في سفر، تقطعت السبل. قد لا أقول أنه لهذه المرحلة، لكن هذه ظاهرة موجودة في المرحلة، لأن كما قلنا كثير من الأسباب تتكرر أو تتعدد بتعدد البلاء وتعدد المراحل. فهو فعلا اليوم ظاهرة في العالم، قالوا لا توجد مرحلة بقيت فيها الطائرات جاثمة على الأرض مثل هذه الأيام. يكاد يكون تعطلت الأسفار والمطارات وما إلى ذلك والبواخر وغير ذلك، حتى في العالم الغربي مع أنهم عقلانيين إلى حد ما، كل شيء تعطل، بل وصل هذا المرض إلى مواقع السلطة. لكن لا يعني ذلك أنها عدوى فقط، ما أحد يعديك إلا من خلقك. هذه كلها رسائل يجعلها الله سبحانه وتعالى تصل للكثيرين. ولهذا انتشار هذا العلة وانتشار هذا الوباء في العالم قطع السبل، الطرقات، المنافذ إلى غير ذلك كما ترون وكما تشهدون. بل وناس الآن من إخواننا وإخوانكم يريد يرجع إلى بلده، صعب عليه الرجوع لما يجري من الأسباب. بل بلغ التقطع في السبل أنها انقطعت مدن ضمن إطار بلدة واحدة
عن بعضها البعض. هذه إشارة في المعنى أن الحبيب لا ينطق عن الهوى. ومتى وقعت مرة أو 10 أو 100 في المراحل فهي تشير إلى أنها معنى من معاني العلامة أو من علامات الساعة التي هي بسبب ابتلاء، وهي عقوبة من الله سبحانه وتعالى بسبب ذنب أجراه الناس، على ما سمعتم في نماذج الذنوب التي تكلم عنها النبي صلى الله عليه وسلم.